السلام عليكم، صباح الخير، شخباركم؟ مشتاقين لكم. طبعا اليوم طالع للشغل واتصلوا بي من شركة يوتيوب، شركة ال UPS. طبعا وصلنا اليوم الدرع الفضي، ان شاء الله استلم الدرع الذهبي بوجودكم. طبعا هذا الدرع مو الي، الكم، لان هذا بفضلكم انا استلمته. ورقة والجقمة اليوم كامشة الدرع. هذا درع اليوتيوب. ها؟ مالتي مو مالتي، انا اعرف اطبخ. يقول هذا مالتي الدرع مو مالتك، يقول انا اطبخ. هذا مالتي ومالتك؟ مالتي. هذا مال المتابعين، هي هذا الكم. طبعا هذا صحيح الدرع هذا الكم تابع، لان هذا بفضلكم وانا استلمته. وان شاء الله راح نوصل للبيت ونفتحه ونراويكم الدرع الفضي. اخذي يلا. هاك غداي. شنو هذا؟ طيب. ها؟ ها؟ واو، شنو؟ طبعا رقية اليوم تريد تقول لها تشتري، قامت تاخذ وتخلي بالعلاقة. اشوف اليوم تخسرون 20,000. هذا من هاي اخذ منها. اخذ وحدة راح توقعهم. يلا علاقة علاقة من هذا. طيب. لا ما انت بعد. لا، لا، خسرتيني. لا. خسرتيني وايد. تعال يلا رقاوي امشي، يلا امشي. وهسه رجعنا لكم. طبعا اريد افتح لكم اليوم الدرع هذا اللي وصلني مثل ما قلت لكم. وهاي اليوم الخوف اشترتني هذني، اشترتهن. ليش صار عندنا رقاوة؟ ما اعرفها. انا صار 15,000 خسرتني اليوم من الصبح. عندك فلوس هواي ما انت. انا طالعين مع الرقاوي نفتح لكم الدرع اليوم. هذا ما رقاوة مو؟ ايه ما. انتم متابعين هذا. هذا الدرع. هاي فتحها لكم. هذا شكله. طبعا هاي الورقة هاي رسالة شكر، من توصل 100,000 يدزوا لك هدية. وهذا الدرع الفضي، هاي البطاقة ما أعرف شنو. هذا الدرع. طبعا هذا الدرع شركة يوتيوب، سنة 2018 بدلت الستايل مالته. هذا صار. طبعا هذا الشكل الجديد كلش حلو. هذا شكله ان شاء الله عجبكم. وهذا يقول لك من توصل 100,000 يدزوا لك الدرع الفضي. 100,000 like. ومثل ما قلت لكم هذا الدرع لكم مو لي، لان هذا بفضلكم وانا وصلت لحد هسه 160,000 مشترك، وان شاء الله نوصل المليون بوجودكم وبفضلكم. 100,000 مشترك. وهذا اسمه الشيف صالح. والشيف صالح الأكلات الشعبية. ومع السلامة يا جيم، باي. باي. قولي لهم باي، شنو طالعة؟ يلا ان شاء الله فيديو جديد، ان شاء الله vlog اجواء عاشور، راح نتواصل وياكم ومع الف سلامه.